هل تريد ان تتداول؟ هذا حق ال thumbnail ترى، ها؟ هذه اجل هذه مو. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League، لكن بما ان اليوم يوم تاسيس، طبعا المقطع بينزل يوم خميس يعني، بس يعني اليوم الفكرة بما انه يوم تاسيس ما راح اتكلم عن يوم تاسيس ولا شيء، اللي يبغى يعني في محتوى حق يوم تاسيس يعني، مع ان العقال هذا المفروض انه ذاك الاصفر والحركات، بس غالي يا شباب غالي. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League، واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش. ما يحتاج تتخيل، هذا هو كايزن. ودك باغراض، credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود VSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. طيب، ما ان ما عندنا هنا اللي هو سيارة Aston Martin DBS، اتوقع عندي الحساب الثاني، فخلونا نلعب الحين بال Ford Mustang هذه، وبعدها ال Ford Mustang Shelby، وبعدها نلعب سيارة Fast and Furious Charger، هذه قديمة بعد. نبدا بهذه، بسم الله. انا اشوف اللون البرتقالي حلو، بس انه اصبروا. وهنا ايش نختار؟ اختار الاصفر. طيب بسم الله، 2 v 2. إيه ليش يا اخي؟ اخر مرة المفروض انه يرقونا champion 2 division IV، ال rank اللي ما يتحرك، اليد اللي جزنا نعرف نلعب فيها. ما في احد يلعب يا شباب؟ يعني كلكم احتفالات ايام تاسيس. الله الله، joining joining. الله يا الاخضر، الله يا الاخضر. يقول لك انا الاخضر اذا غير يتلون. انا ايش فيني قلبت؟ ما ادري. ان شاء الله ان الشخصية كويسة يا شباب، لاني ما اتوقع. والله يا خوي الاول الاول الاول. احتاج 14 ثانية بس، احتاج 14 ثانية، لمسه واحدة بس. والله تشغيلتها طرب. لا لا لا، no problem no problem. انا اصيدك. لا اله الا الله، لا اصيدني. اليد اليد شباب، اليد فيكم. لا اله الا الله، تكفى. لا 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 لا، لا اله الا الله. يوه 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 يوه، لا اله الا الله. والله انه خرجني. shoot على الهدف على الهدف على الهدف، يلا هدف. الو يا الحظ، والله يا حظ. لا يا اخي لا، جايك جايك بعيد اكبس. ايش قاعد يصير؟ وش ذا ال game يا اخي؟ والله game ما ادري شلون. اشكرك. شوف ال assist. لا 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 لا، يا ساتر، والله ما ادري ايش قاعد يصير اقسم بالله. زي زي طب ال game يا شيخ. هات دي، هاتها بس، هاتها حقت Fast and Furious. يا رب يا كريم تضبط معنا، تكفون. والله العظيم حرام، حتى مو بعرف اسوي اي شيء. قبل تعلمت اني اسوي jump reset، الحين ما عرفت. والله ال jump reset، jump reset من ذاك الموقع يا شباب. الله يا الاخضر، انا متفائل في هذا ال game، متفائل يا رب. يا عمري يا القراية، نطيت يا عمري. What save، والله ما ادري ايش صار، بس what save. خايف منه، راح رجعه، خايف منه. اي يا اخوي صدم. امشي. حلوة يا عمري، والله اسطورة. حلقي قلب كلاسيك بعد، ايش السالفة؟ امشي. No problem no problem. والله ترك الكورة خوينا، بس غلط غلط خلاص يعني، الحين صح الاغلاط ان شاء الله يعني. اوب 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 اوب، والله شاد الاخ هذا. No problem no problem، تكفى. يا ساتر يا ساتر. امشي يا شين لعبك بعد. لا تطلع. Great pass great pass، والله العظيم بغيت اصده اقسم بالله. نقدر شباب، ما اعرف العب انا لابس شماغ يعني عقال كذا، تصريفه بايظ. ما بقي شيء ما صرفت يا رجال. بدخل سيارة باتمان 89 يا شباب، 89 كلاسيك. عندنا كلها سيارات طويلة ما اعرف العب فيها، اعرف العب في الاوكتين فينيك مو مرة بعد اعرف العب، بس يعني شوفوا اذا فزت فوز مستحق جميل في هذا ال game، مع ان ضدنا التيمات او party، والله شكلهم party كلهم نفس ال clan. اي والله party. الله الباتمان بالاخضر، الله الله الله. شتولي شتولي شتولي، اي اي اي، ايش في؟ ايش في؟ يوه ال fake، والله طرب حلو يا ساتر، والله تعريق ذالي. والله حلوة بس الله يهديك. يا عيني. لا مو بيا عيني والله. والله كانت النية block كانت بتصير حلوة. الله يهديك يا خوي. ما عليه ما عليه ما عليه، تصير يا شباب تصير. ليه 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 المرمى؟ طيب والله اعطاك اياه بالمرمى، الله يسعده. شكرا nice. انا ما ادري ايش صار هنا. كلازن كلازن. ما ادري وين بيروح خوينا بس بيجيب العيد والله داري. هدف. يا ساتر الله يحب العارضة. امشي والله يا البات، اقسم بالله انها خرافية. من افضل السيارات اللي لعبت فيها اليوم. والله يقهر. ما عليه يا خوي ما عليه، يلا روح. ايش السالفة؟ ما ادري هم يطقطقون وش، ما ادري. يا ساتر ال flick، حتى ما معي boost، يعني مستحيل مستحيل نجيبه. يا رب خوينا يضبط ال kick off بس. ايوه شوف كيف شوف كيف شوف. خلونا نجيب هدف الحين. لا اشوف. Calculated زفت يا شباب. والله game غريب اقسم بالله. توني بطقها. لا مستحيل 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 اقبل هذا ال game، مستحيل مستحيل والله مستحيل اقبل بهذا ال game. ايش قاعد يصير؟ خل نيسان سكاي لاين ذي تعتبر كلاسيك بس ما ادري هل موديل يعني قديم مرة. يلا يلا بسم الله. حلو على بالي ان اخوينا مأفك والله في البداية. ايوه ايوه انا بحاول اني استقعد قد ما اقدر، يعني ما اقدر اسوي شيء ثاني حرفيا. قاعد اضيع كور ما ادري ايش تبي يا عمري يا خوي. تفهم يا ساتر تكفى والله ما ادري شو طلعت هذي. لا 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 تكفى، لا لا لا. حلوة great pass. والله يا اسطورة والله يا اسطورة. ال save اللي قبل شوي درس والله ما ادري شلون صديتها بس الحمد لله. يوم تاسيس رضا الوالدين. يا اسطورة يا خوي والله اسطورة. يوه ليتي صادمك ليتي صادمك. طم غبنه لك يا خوي تكفى قبله. ما عليه ما عليه ما عليه. يوه حرام. قريق قريق تعال. انا اللي كنت بفجره. ايش الصوت يطلع؟ يا عمري يا شيخ. برا برا برا. ايوه صدها صدها. والله جاب والله جاب يقطعهم من الغبنه يا شيخ. الخمه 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 تكفى يا خوي. يوه تكفى روح. لا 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 وش هذه؟ يا ساتر خلها تطيح بس خلها تطيح الله ياخذ بيس. والله انا خرجت خوينا. والله العظيم لو يفوز يكون شيء اسطوري. ايه يا شيخي. نطت كذا فوق من الزاوية يعني ايش تسوي؟ GG well played. فزنا جيمين، game ان اعطينا وجه فيه و game عرق الجبين على ما يقولون. انا نلعب game فاصل الحين. انا بلعب الموستنج هذه سنها مناسبة يعني احس. يا عمري يا سيف تكفى. اوب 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 وش قاعد يصير يا ساتر؟ تكفى. اوه close. وش ال lag؟ لا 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 تكفى والله ما ادري ال lag عندي ولا. يا ساتر ايه يا شيخ والله على بالي الحين كذا ترجع كورة ولا هدف علينا بس الحمد لله يعني. طقه يا عيني يا شيخ. shoot يو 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 يو. والله كانت النية الأول بس جبت الثاني. لا يفكر ثاني بس حجت. أيوه أيوه أيوه. يا لبيه يا شيخ يا لبيه. ايش التصادم الغريب ذا؟ تكفى shoot. لو تجي لو تجي يا ساتر. لا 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 ما عليه يا اخوي ما عليه. آخ والله يقهر اقسم بالله يقهر. انا قلت بس خوينا الحين بنتظر لين يطق الكرة الثانية. ما عليه عيني عيني تفهم. Oh my God. الله لقمنا الله لقمنا. الحطه، ام الحطه يا شيخ. GG GG، well played، لقمنا. اشوفكم على خير، سلام.